ساعة ما كده وانت ساكتة، مع اني بحب سكوتك بس قلقان. ساكتة ليه؟ عندك حياتك، وأنا الوحيدة اللي خسرانة في العلاقة دي. ودلوقتي حسبت الحياة من غير لقيت نفسك كسبانة؟ احنا التلاتة خسرانين. هي خسرانة لأني ما حبهاش، وانت خسرانة زي ما بتقولي خسرانة عمري عادي. وانا خسران احساسي بالذنب لاني ظلمكم انتوا الاثنين، بس مش بايدي، والله ما بايدي. لا اقدر اسيبك ولا اقدر اسيبها. بس انت كده اناني، وانا من حقي اعمل بيت. عارف اني اناني، قبل ما قبلك كان ليا بيت بس ما كانش ليا حياة. دلوقتي بقى عندي حياة وبيت. أنا أناني وأعترف كتير بكون عايز أسيبها علشانك، وأول ما عيوني تيجي في عين ابني أحس إن أظلم ناس تانيين، ملهمش أي ذنب، بتقطع، بقول لأ، لازم أسيبك إنتي. أول ما بشوفك بحس إنه مستحيل، لأن الحكاية مش مجرد وجع، دي فيها موت. لا أنت مش هتموت ولا أنا هموت. مفيش حد بيموت من كسرة القلب، بس في حد بيموت من كسرة النفس. أنا لما بقعد مع أصحابي بشوف إزاي بيشوف البنت أو الست اللي بتحب راجل متجوز، مش فيها وحش، مش فيها خطافة رجالة وست بشعة ما عندهاش كرامة. وأنا بسببك بقيت الست دي، وأنا مش الست دي. ولو حطيت قلبي قدام كرامتي هختار كرامتي، لأن كرامتي هتخليني عايش أحسن. راسي مرفوعة، أنت زلتني وأنا مش هقبل إني أتزل. لو بتحبني بجد سيبني وما تكلمنيش تاني، وكفاية من الناس وجع على حد